اليوم ردينا وياكم. يا هلا، كثير الهلا. طلبوها من عندي على الخال. خوش. على الخال هاي الهوسة. إي، يا. شقد عزيز الخال كون بقلبك تخلي. ها اي. شقد عزيز الخال كون بقلبك تخلي. خليناه، إي. مثل بهارات امك. شنو؟ لازم بهارات أمك؟ تباري. مثل بهارات امك. شنو لك بهارات أمك؟ لازم تباري. خالط قوي يعور. نخوف. كون ابن اخته ويان خالط قوي يعور. والله لو يدري بيك خالك كانوا بيقتلوك بالنعام. موال حيدر ابو شيخه. حيدر ابو شيخه شنو هاي؟ ها حجية، ها شاتي هم مثلهن؟ حجية شو القضية؟ وينك وين هاي السوالف؟ صديق كذي وجهك مطرق بطرق؟ ها؟ شو تسوين انت؟ ما تقولي شو تسوين يا معودة؟ شاتي شنو عود عبالك يفيدك مكياج؟ لا وحق العباس ما يفيدك المكياج. انت رادك روحها للوتشي يوخر الكسرات بوجهك. انت تدري هذا الماي؟ ايش بيه هذا الماي الخاطر ربك؟ اذا فتحته هيجي وشربته يعني انت ارتكبت جريمة لا تغتفر. يا ستار يا ربي، يعني انا هكذا فتحت البطل الماي وشربت من عندي، هاي جريمة؟ شنو هالفلك هذا؟ زين شلون نشربه سويكي؟ اي والله بركة تعلمنا يا سويكي شلون نشربه؟ يا من لا قطرك. اي والله. اول شيء تجيب ليمونه خضراء، جيب glass، خليها بال glass، حط لك فوقها عنقود نعناع طازج، تمردهن سوا هيجي. هسه تجيب من الليمون فاخر. اقول لك سويكي رحمه لاهلك، هسه انا عطشان واريد اشرب المي، اسوي هذا الضيم كله حتى اشرب ماي؟ شنو السالفة يا معود؟ صدق كذي؟ انت جاي تسوي؟ بذور ريحان منقوعه. كيف بطلت ما اريد اشرب ماي بويا، بارد بطلت، كرهت الماي كله من وراك يا شوي. بص انا عارفه اني بقالي كتير غايبة على الساحة، بس انا برضو قلت لازم لما ارجع وانا نفسيتي مرتاحة. انا عن والديك اذا رجعت للساحه شنو ابوي؟ عوزنا شواذي؟ خو مو عوزنا شواذي. وبعدين تعال قل لي شنو هاي حاطتها فوق شفايفك؟ ها؟ شنو ذبانه ميته ولازقتها؟ تغسلي والله الهالشهره هاي. الله لما خلقنا ايه. احنا مو خلقنا ايه. وخلق كل شيء ويانا. خوش. الله لما خلق مثلا، خلينا نقول مثلا يعني يلا هسه غير تاكل خرب تحكي؟ ايه. الله خلق هسه غير نفتهم الله ايش خلق بالتنمطي. okay. الله خلق ها؟ الاكلات البحرية. خاب ما تطون لنا. تكتكني. ايه تكتكها بعد عمك تكتكها. ايه. خدر وخليت. شو راح تسوي لي؟ راح يلعب شناو وش راح يسوي؟ قلب لي. ايه. بوليوم لي. واليوم هاك استلم عمو اريد ارتبط. كان ما ترتبطين يا لازمك يا من ربطوك ان شاء الله بشباك الكاظم. انا شو اللي علاقة؟ مصلح اجتماعي ها؟ شنو ايش قالوا لك عن ابوي؟ عمو اريد ارتبط، كان ما ترتبطين يا لازمك ها؟ شوية استحي اخذي ثقل. ايش ما كان ما تقول ايش ما كان ما شايفات ملهوفات على كل شيء. يا عاد تشوف انا اريد ارتبط تابسات الفيديوهات التعليق كلها اريد ارتبط اريد ارتبط، ايش ما كان ها؟ من تغسلت ان شاء الله. اي والله استحي شوية اخذ ثقل. هسه احنا نعرف البنية يعني شوية عندها مستحى، هسه شو نوب ماكو مستحى، انشالت المستحى كلش. ايش ما كان وكان ها؟ من تغسلت نكون اي والله وموت الكرف. لو كانت امي إيه. تجي وتقول لي هذا يصير وهذا ما يصير، هذا تحكي وهذا ما تحكي، إيه. انت لا رجلي، إيه. لا ابوي، إيه. لا عمي، لا خالي، لا ما حد له جاري. كلمة علي. ايه. ما حد له كلمة علي. افتهمتوا لو لا؟ ايه. ما حد يجي ويقول لي سوي وما تسوين. دام انتم ما معيشيني ما لكم علي حرف. من اليوم إيه. كل من يوقف عند حده، لا كل خو. من يعرف قيمته. يا يمه. افتهمتوا لو لا؟ يمه. لا. يمه. كل من يوقف عند حده. يمه. انا عمري ما تحكمت ببني ادم. إيه. الموضوع عمري ما تحكمت ببني ادم. فما اسمح بعد احد يتحكم بي. ما اسمح. ايه. الكل إيه. تعال بحركة وتسكت. يمه. وصلت. ايه. الكل تعال بحلقكم وتسكتون. بعد ما حد يتدخل بي وبحياتي. ممنوع. وشامة على الخد لا ضيم، وش دعوة هالقد حلوة. شني؟ خير خو ماكو شي. ها؟ سالمين ان شاء الله. شبيك؟ مو سهلة من تحبين بالعشق مثل الجمرة أو بالعشق. شنو السالفة؟ تتحركي يمنى يسرى احكي ناهقي زاقطي شو كل شي ماكو. ها؟ وكمان اول مرة اشوف ان واحد عنده double حنك. وشنو هاي الخدود؟ تقول شلقة مال عجين برد حيلك والله، تقول كأنها ميسة الساحرة، وجهها تقول بيطشت مال لحم وغسل. اي والله.